السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلونكم زينين؟ اليوم المفاجأة وياكم درع البسماية البطل الكبير ابو المسافات الطويلة باسم الكناني. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اخوكم وخادمكم ابو المسافات البعيدة. شباب احنا ان شاء الله كل سنة نترك البصمة بهذا المطعم، حبايبنا بالمدينة، نهاية المدينة، كل عام وانتم بخير. تحياتي للابطال، اخوي مازن السوداني. خص نص عليك مازن السوداني، اذا عندك امان العب وياه، لا تضوجه ولا تدور. ترى عندي هواي عالم اريد اروح اشوفهم، يعني ها صار لي شهر ما شايف له واحد. من ورا مازن السوداني كل ساعة باخذ بدوك ايش ما عنده، عمي انت افرغ منين؟ افرغ من ذاك الصندوق اللي بالسيارة، كل شيء ما عنده. عندك شيء يقول صارت سطح بسطحك وعلى الراجع، وشي تريد اعطيك على لسانك؟ شي تريد؟ تحياتي لاهل المدينه كلها على راسي، كل شلع ولا واحد، كلهم على راسي من صغيرهم الكبيرهم. تحياتي القريه 10، تحياتي الابطال بسماي شلع، تحياتي العباس المياحي، تحياتي لابو مسلم الشعباوي عقيل، تحياتي لابو معصومه، تحياتي كل عالم الابطال. بسمايه مو الواحد يا اخوي مازن والله ضوجتني، يعني انا اسمي الصبح جاي على مودك هنا قاعد يم اهلي قاعد وساكت. مازن اخوي عندك شيء يطلع، لا كل ساعه نطلع انت رايح للحج وتكذب علي كل ساعه اللي يروح للحج ترى ما يكذب بعد، كل ساعه بدك تكذبه، لحيتك حددها، لحيتك اللي جا ناس ماذا لابس قاطاني، من كل العالم تلبس خوف، قاط نفطي، انت لابس قاط مثله بعرسك ما لابسه. شباب هاي الطيور هذا وثقته الرعد الشعباوي يدري بيه، العام وثقته له هذا. وهذا الطير لعون سعد شلال، يعرفه سعد شلال. والله مضغوط العالم اليوم، هذا الطير مضغوطين. وهذا الطير شوف توثيق تكتك وهذا الشاملي على كل نيشان على المضغوطين. هذا شوف خلي وضعه زين هيك شوف يعرفونه. وهذا البدرين كانوا يقولون ابي الطير، شوفوا هذا البدرين حافي، خلي يشوفونه. وهذا الطير يعرفونه كل زين، حط مره على راسه بالتاجي، شوفوه توثيق، مو احسن ابو خضير؟ توثيق احسن. هذا المضروب جايبه ولا ما جايبه باسم؟ هسه شوفوا حتى ضربه. وهذا الحافي الطيق وقت يدرون به. وهذا الطير الحافي شوفوا شلون مضروب يدرون به، عنده صوت تبع الضربه مالته مضروب. وهذا الطير الصفراوي لا تقبلهم راح تنتبه. وهذا الطير شوفوه كلهم شوفوه باسم هو صار بالغطس هذا. من اللي مرض يشتوه. هذا سوري خاف قول ما عنده سوري، حتى باكستان عندنا بس سوري. عليك مازن السوداني. اذا انت زلمردها مازن السوداني بالطير والله ما عندك طير، ابغى ادق عليك طول عمري منا الا ما اموت. اذا عندك طير قول صارت، والعباس انزل عليك منشوره خزيك هالمره اذا ما رديت. تحياتنا للجنايه كلها، تحياتنا للمحافظات، حي البتول على راسي كلهم شلع. حي البتول ما عندنا كلش طير، حي البتول من عدا مازن السوداني. حي البتول انتم ابطال، بس انتم بعدكم ترى ما واصلين، انتم لسه يلو تعبرونا عبر الجنايه وفتحوا عليها، اذا تريدون تربطون هم ما عندنا كلش طال. يا اخوي خلي يجون يطلعون من هلا بيهم تعال يمنا، بس مازن السوداني اذا عندك شيء اطلع عيب. واذا ما عندك شيء اطبق على صفحه، عندك شيء يطلع، لا تقوم تسولف سوالف تعبانه. تعال وثقن بيدك، بدنا نطير واحد خاف تقول واحد تجي توثقن بيدك. وقفه